للمغاربة عبر العالم. اليوم بعد تتقدم برمضان مبارك سعيد إلى الصحافة المعقولة، الصحافة الشريفة، إلى الكلاوي، إلى السيح ومن معهم. الحمد لله اليوم كما قلت، اليوم حضرت الجلسة كانتصابي كمطالب بحق مدني طبقا المادة 7 من قانون المسطرة الجنائية، الذي يخول لأي متضرر أن يتقدم بمطالبه المدنية امام اي هيئه، ولكن الهيئه هي اللي تثبت الصفه من عدمها. اليوم الملف 1720 2103 على 2025 بالقاعه 8 اليوم 17/3/2025 امام الهيئه المحترمه في اطار السيروره المحاكمه العادله. اليوم تبين الناس اللي حضروا بان ما هو علو كعب القضاء المغربي بهذا المعنى. في متابعه اللي متابع النيابه ما يسمى بجيراندو ومن معه، درنا واحد الملتمس في اطار المحاكمه العادله، ملتمس باحاله الاختصاص، بان هناك اكثر من متهم، من ضامنين بهذا المعنى. كان واحد الملف في نفس القاعه، كان واحد الملف داز باش كاين ملف اخر، درنا طلب الضم عبد العزيز عبد الهادي اللي هو متابع من طرف النيابه العامه في حاله اعتقال بنفس صك التهم، فصل التهم. هناك وحده الاطراف، وحده الموضوع، وحده السبب، ووحده الوثائق، ووحدات متابعه الفصل ديال النيابه العامه. طلبنا طلب الضم، ملي غنضم غنوليو في 6 ولا 7 العناصر. طلبنا ملتمس لاحاله الاختصاص لان الملف يكتسي صبغه جنائيه. احنا المحكمه في اطار التامل في الطلب في هذا الاختصاص مع طلب دفاعهم بالصراحه. اليوم كما قلت بان هذه العصابه، هذا جيراندو ماشي بوحدو، معاه فرحان اللي هو معتقل بالديار الايطاليه، ومعاه تحفه والفرشه. هادو عناصر خطيره تكونوا عصابه اجراميه، كانوا تستهدفوا مؤسسات الدوله. هناك من يكوي، هناك من يشوي، وهناك من يبخ بهذا المعنى. ولكن هناك تتعذر على مؤسسات الدوله في اطار التقاليد والاعراف، وفي اطار الاتفاقات الدوليه الدبلوماسيه. ما كايناش واحد العلاقه بينه وبين كندا. يتعذر على المؤسسات ديالنا، المؤسسه ديالنا الامنيه، الاجهزه الامنيه باش تواصل مع الدوله في اطار باش هذا المجرم يقدموه لنا الدوله ولا يبحثوا معاه بهذا المعنى. هاد الناس هاد الربعه هادو بعد اول حاجه كل واحد كل مره تيطلع باسبور تيقول لهم انا كندي، باسبور احمر. هذاك تحفه، هذاك الثقبه يشد على الطعريجه، تيشد الطعريجه بحال هذا ويبدا يحيبوا عار، وعباش هذاك البيكوز الخيار، وعباش هذاك الفرشه، وعباش الاخر اللي معتقل. الحمد لله خيرات الله. كيف ما قلت، هاد الناس ماشي خدامين بوحدهم. كيفاش الناس في الديار الكنديه في الديار الامريكيه، شكون اللي تيتواصل معاهم هنا، شكون اللي تيعطيهم الاسرار المهنيه، شكون اللي تيعطيهم الملفات، شكون اللي تيعطيهم ما يروج داخل المحاكم تتلقى عندهم. هاد الناس هما في كندا. من بينهم هاد الفرشه هذا هو، عفوا ها هو هذه الفرشه وفي كندا كان جبد واحد الملف وحط صورة واحد المسؤول قضائي وخاد رقم الملف وامتى الجلسه عاد قضيه التحقيق وما قع في قضيه التحقيق والاشراف في نفس النهار. شكون اللي عطاه هادشي؟ ها باش الصوره ديالي هذه لاش دارها؟ هذا عطاها باش يقول بانني انا قاهر القضاء، بانني انا زعما راه واعر بان تندير القضاء. علاش؟ باش تينوضوا وحدين مع هاد اللي تيخلق ملفات وتيسترزق، لان اصبحنا محطنا الاسترزاق عن طريق خلق ملفات وتيصدروا احكام وتينوضوا يحجزوا على الممتلكات ديالنا. هادو هو خدا وسيله. هذا هو اللي صيفط هاد السنون، هو اللي صيفط
لا هذه عندي ما لان هذا عنده اهداف اجل ولا تطلع الساده القضاة الهيئه شو هاد اللي تيبدا يوري شو اش دار على القضاة شو هاد التحدي اش تيقول بان دالي تيدير لكم تيفعل لكم سي نورمال في اطار التحريض عليا وتيتموا تيصدروا احكام عليا ظلما وعدوانا بناء على هذا الشيء. هذا بمعنى بان هاد الناس يخدموا اجندات، هاد الناس هناك ماشي انا ملي ولات يطاولوا على مقدسات الدوله، على مؤسسات الدوله، على الساده المحامون، على الساده القضاة. لا حنا ما نسكتوش على هذا الشيء. هاد البلاد عندها سياده ديالها، ولكن حنا رجالها. اليوم كما قلت غنبقاو سوف نعض بالنواجذ في تطبيق القانون والا القانون. حنا ما غنتفكوش لان هذا الشيء، لان هاد الناس اللي تيستهدفوا الدوله، هاد البلاد كبيره على هذا الشيء، البلاد عندها مؤسسات ديالها، هاد الناس عندهم اهداف مسخره خارج ارض الوطن. انا نقول لك الواقع، لان ملي تيديروا هكا تيشوهوا سمعه الدوله. وهذه علاش؟ لان تينوضوا الرعب في افراد الجاليه المغربيه في الخارج باش ما يبقاش يجيو هنا، وتينوضوا الرعب حتى الاجانب في الاستثمار في الدوله السعيده، وتينوضوا الرعب. هما ناض زادوا في هذاك الشيء، ناضوا زياده في الوتيره ديالهم، حيت عارفين مقبلين على كاس افريقيا، وعارفين مقبلين على كوب دي موند. بغا يخسروا لنا الاعراس ديالنا اللي الحمد لله الله ينصروا، اللي الحمد لله غادي البلاد بعض الافاقات كبيره. وتنحييه بهذا المعنى الساده المحامون، البدله السوداء فهي بدله ملك الجميع، فهي هي ملكنا. احنا مع الساده المحامون، مع الساده القضاة، ومع مؤسسه الدوله، ومع سيدنا. ان يتر الله على ارضها الله معنا ومن عليها، تحت شعار دائما وابدا الله الوطن الملك. وشكرا لكم جزيلا.